كتير من العيانين بيقلق من كلمة عملية، وفعلا ليه حق. ليه؟ عملية يعني جراحة، يعني مستشفى، يعني تحاليل، يعني تخدير، يعني نزيف، يعني دم، وأهم ما في الموضوع الألم اللي في العملية وبعد العملية. كل ده مقلق للعيان ويخليه يفكر 1000 مرة قبل ما يوافق إن هو يعمل العملية. لكن مع وجود الكوبليشن مفيش نزيف، مفيش دم، مفيش ألم، مفيش غرز، مفيش مضاعفات. فكرة الكوبليشن هي استخدام الطاقة الحرارية مع وجود المية، وده بيقلل نسبة التدمير على الأنسجة المحيطة أثناء العملية بنسبة كبيرة جدا. يعني لو قارنا الليزر اللي هو كان أحدث ما وصل إليه التقدم العلمي في الفترة اللي فاتت، درجة حرارة الليزر اللي بنستخدمها بتصل ل 500 درجة مئوية، لكن الكوبليشن درجة الحرارة مع وجود المية 50 درجة مئوية. وده فعلا شيء عظيم جدا، واللي خلى الكوبليشن تأثيره كألم على الأنسجة أثناء وبعد العملية ضئيل جدا جدا جدا. الكوبليشن هو أحدث ما وصل إليه التكنولوجيا على مستوى العالم، وخلى جراحات الأنف والأذن ونقلها نقلة عظيمة جدا. خلى النهاردة جراحات الأنف والأذن سواء كانت لوز سواء كانت عمليات الشخير بنعملها النهاردة بدون ألم، بدون نزيف، بدون وجع، وكمان كتير جدا من الحالات بنعملها بتخدير موضعي. النهاردة كل الطرق القديمة اللي بنستخدمها في استئصال اللوز وعمليات الشخير تقريبا انتهت، وكمان حتى الليزر كمان انتهى. النهاردة كل الطرق القديمة دي استبدلناها بالكوبليشن، لأن هو مفيش ألم، مفيش نزيف، مفيش وجع، مفيش غرز، تقريبا كمان مفيش أي آلام بتحصل للمريض بعد العملية. مين فينا ما فكرش 1000 مرة قبل ما يعمل عملية اللوز لطفل من أطفاله؟ لكن كلنا بنقلق الحقيقة من الألم اللي بيحصل للطفل ومشاكل ما بعد اللوز، سواء كانت نزيف أو سواء كانت مضاعفات ويقعد في البيت أسبوع و10 أيام. النهاردة الكوبليشن لأطفالنا بدون ألم، بدون نزيف، بدون مضاعفات. العملية ما بتاخدش أكتر من دقيقة، والطفل بعد ساعة واحدة بيكون في البيت، ساعتين وبياكل، لو عايز يلعب، لو عايز يتفسح، لو عايز يسافر بدون أي مشاكل، بدون أي أعراض جانبية. كمان الكوبليشن بنستخدمه النهاردة في عمليات الشخير. النهاردة عمليات الشخير بنعملها بتخدير موضعي والمريض قاعد على الكرسي، سواء كان بنعمل تجميل لسقف الحلق، بنعمل تجميل للهاء، وعمليات الأنف زي استئصال غضاريف الأنف. كتير جدا كل ده بيتعمل بتخدير موضعي والعيان قاعد على الكرسي. يعني مفيش مستشفى، مفيش تحاليل، مفيش نزيف، مفيش تضييع للوقت الكتير. يعني لو العيان بتاعنا مريض سكر، مريض ضغط، مريض قلب، كل ده بنعمله والعيان قاعد على الكرسي بدون تخدير كلي وفقط بتخدير موضعي. النهاردة الكوبليشن، وبنقول مرة تانية، بدون ألم، بدون نزيف، بدون وجع، بدون مضاعفات. الطرق القديمة بتاعة اللوز انتهت، زي الكي، زي الغرز، زي الاستئصال عن طريق الديسكشن. كل الطرق القديمة دي انتهت. النهاردة الكوبليشن حل محل الطرق القديمة كلها، حل محل الليزر، عشان أهم ميزة فيه اللي هي السرعة، وبدون نزيف وبدون ألم، والعيان بيكون في بيته بعد ساعة واحدة وبيمارس حياته عادية جدا من تاني.